العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وخير الأمور عواتمها، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبالسند المتصل منا إلى الشيخ الجليل والمحدث الكبير حفيد الإمام العصر في الحديث فضيلة الشيخ محمد خزر شاه الكشميري حفظه الله ورعاه، قال أخبرنا وأجازنا والد المحترم فخر المحدثين فضيلة الشيخ سيد أنزر شاه الكشميري ابن إمام العصر في الحديث والفقه العلامة سيد محمد أنور شاه الكشميري رحمه الله تعالى، قال أخبرنا وأجازنا شيخ الإسلام حسين أحمد المدني، قال أخبرنا وأجازنا شيخ الهند محمود حسن الديوبندي، قال أخبرنا وأجازنا حجة الله في الأرض محمد قاسم النانوتمي، قال أخبرنا وأجازنا الشيخ عبد الغني المجددي، قال أخبرنا وأجازنا الشيخ محمد إسحاق الدهلوي، قال أخبرنا وأجازنا الشيخ عبد العزيز الدهلوي، قال أخبرنا وأجازنا الشيخ ولي الله الدهلوي، قال أخبرنا وأجازنا أبو طاهر الكردي، قال أخبرنا وأجازنا إبراهيم بن الحسن الكردي، قال أخبرنا وأجازنا صفي الدين أحمد بن محمد القشاشي، قال أخبرنا وأجازنا أحمد بن علي الشناعي، قال أخبرنا وأجازنا محمد بن أحمد المصري، قال أخبرنا وأجازنا زكريا بن محمد الأنصاري، قال أخبرنا وأجازنا أحمد بن علي الأسقلاني، قال أخبرنا وأجازنا إبراهيم بن أحمد التنوسي، قال أخبرنا وأجازنا أحمد بن طالب الحجار، قال أخبرنا وأجازنا حسن بن المبارك الزبيدي، قال أخبرنا وأجازنا عبد الله بن عيسى السدزي، قال أخبرنا وأجازنا عبد الرحمن الداودي البودشي، قال أخبرنا وأجازنا أبو عبد الله بن أحمد السرسي، قال أخبرنا وأجازنا محمد بن يوسف الفرابري، قال أخبرنا وأجازنا صاحب الكتاب أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن بطيسة الجوفي اليماني البخاري رحمه الله تعالى. اللهم انفعنا وارفعنا بعلوم هؤلاء الشيوخ الأجمعين، آمين يا رب العالمين. وبه قال حدثنا عمرو بن علي قال حدثنا أبو عاصم قال حدثنا قرة بن خالد قال حدثنا أبو جبرة الزبعي قال قلت لابن عباس رضي الله تعالى عنهما فقال قدم وفد عبد القيس على رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالوا إن بيننا وبينك المشركين من نصرة وإنا لا نصل إليك إلا في أشهر الحرم، فمرنا بجمل من الأمرين عملنا به دخلنا الجنة وندعو إليها من وراءنا. قال آمركم بأربع وأنهاكم عن أربع، آمركم بالإيمان بالله وأن تدرون ما الإيمان بالله شهادة أن لا إله إلا الله وإيتاء الزكاة وتعطوا من المغنم الخمسة، وأنهاكم عن أربع لا تشربوا في التباع والنقير والزروف المزفتة والحنتمة. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا الليث عن نافع عن القاسم بن محمد عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن أصحاب هذه السور يعذبون يوم القيامة ويقال لهم أحيوا ما خلقتم. وبه قال حدثنا أبو النعمان قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن نافع صلى الله عليه وسلم إن أصحاب هذه السور يعذبون يوم القيامة ويقال لهم أحيوا ما خلقتم. وبه قال حدثنا محمد بن العلاء قال حدثنا ابن خزيل عن عمارة عن أبي زرعة سمع أبا هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول قال الله عز وجل ومن أظلم ممن ذهب يخلق كخلقي فليخلقوا ذرة أو ليخلقوا حبة أو شعيرة. بسم الله الرحمن الرحيم.
باب قراءة الفاجر والمنافق وأصواتهم وتلاوتهم لا يجاوز حناجرهم. وبه قال حدثنا هدبة بن خالد قال حدثنا همام قال حدثنا قتادة قال حدثنا أنس بن مالك عن أبي موسى رضي الله عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: مثل المؤمن الذي يقرأ القرآن كالأخرجة طعمها طيب وريحها طيب، والذي لا يقرأ القرآن كالتمرة طعمها طيب ولا ريح لها. ومثل الفاجر الذي يقرأ القرآن كمثل الريحانة ريحها طيب وطعمها مر. ومثل الفاجر الذي لا يقرأ القرآن كمثل الحنظلة طعمها مر ولا ريح لها. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه قال حدثنا علي قال حدثنا هشام قال أخبرنا معمر عن الزهري. وبه قال حدثني أحمد بن صالح قال حدثنا عنبسة قال حدثنا يونس عن ابن شهاب قال أخبرني يحيى بن عروة بن الزبير أنه سمع عروة بن الزبير رضي الله تعالى عنه وعنهم قالت عائشة رضي الله تعالى عنها: سألوا ناس النبي صلى الله عليه وسلم عن الكهان فقال: إنهم ليسوا بشيء. فقالوا: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم فإنهم يحدثون بالشيء يكون حقا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: تلك الكلمة من الحق يخلقها الجني فيقرقرها في حسن وليه كقرقرة الدجاجة فيغلطون في أكثر من 100 كذبة. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه قال حدثنا أبو النعمان قال حدثنا مهدي بن ميمون قال سمعت محمد بن سيرين يحدث عن معبد بن سيرين عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يخرج ناس من قبل المشرق ويقرؤون القرآن لا يجاوز تراقيهم يمرقون من الدين كما يمرق السهم من الربية ثم لا يعودون فيه حتى يعود السهم إلى فوقه. قيل: ما سيماهم؟ قال: سيماهم التحليق أو قال التصبيد. بسم الله الرحمن الرحيم. باب قول الله: ونزعنا القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم توزن. وقال مجاهد: القسطاس العدل بالرومية، ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل، وأما القاسط فهو الجائر. وبه قال حدثنا أحمد بن إشلاب قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم: كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. حضرات المحترمين،